DZ رانا خرجنا من الميرا كيما شفتو كاين كلشي ما شاء الله. C'est vrai تخرويض l'anarchie وكلش، mais كاينه حاجه les prix خويا كلش طايح كلش طايح 2000 3000 شفتو les boîtes sardines 3000 de différence بين هنايا و la première supérette شفتها الاولى. وفي بالك بالعباس c'est pire، des fois نلقاهم 18000 واحد supérette طريق تلاق. انا نلقاها supérette خضراء، خضراء اللي فات خلعني ورديتها تمتم جات في قلبي. انا de temps en temps هكا كي تتلف لي نحل une boîte de sardines نديرها avec une salade ولا تجي مليحه، نقلعها من الزيت تاعها فاهم كي تكون des fois تلفت لك ولا تجي في قلبك ولا شاجه ب 13000 ل 16000 و 18000. خلعني قال لي 18000، قلت له نردها ما نشريهاش نردها، برديتها فاهم. بصح تقريبا كاع يبيعو 16000 هنايا 3000. ايا وزيد 3000 منا 2000 منا et cetera et cetera، تلقى روحك قلت لك تلقى روحك داير ربح ديك 1000 1000 1500 دينار فاهم، تشريها حاجه اخرى زيت اللحم ما شاء الله كلشي كاين، كلشي الحمص اللوبيا الكدا y a de tout، تبغي بالميزان تبغي بالكدا. علاش في رمضان انا جيت في la période واحد الخطره في رمضان حلفت عليها قلت ما نعاودش نولي عندهم. لماذا؟ ماشي tellement que رمضان راني نقول لك ما تبقاش تفوت، ما تبقاش تتمشى، ما تبقاش تناهد، خاطر الناس كاع تجي دير راك تعرف حنا نخلو الصوالح حتى نهار التالي ravitaillement كاع ما عرفتش كيفاش. Bon دروك les déjà غادي نديرو هنا رانا في مالابار، رانا قريب بلون ما غاديش ندخل parce que y a rien d'intéressant. OK donc غادي نديرو كنت باين نديكم نضربو فيها بركوكس ولا حاجه في وسط المدينه عند le royaume du couscous، حاجه خفيفه. ومن بعد tellement que عزجت وجحت غادي ناكل عند لويزيا ولا مش عند لويسي ولا مش عارف هاي واحد ال fast-food هنا يبيع ال fast-food، راك فاهم نفسك كيفاه. Je m'en fous je m'en fous du régime. لا عندهم des bonnes salades de riz وعندهم عندهم des hamburgers même des pizzas، يخدموا des pizzas vraiment شابين. كليت عندهم plusieurs fois وشحال من خطره ديتكم معايا، معليش نعاود نديكم معايا، غادي تاكلوا معايا هنا في مارافال او Bleu Blanc، تروحوا تضربوا معايا ال fast-food راك فاهم نفسك كيف. ولا قدتني la mémoire نديكم معايا حتى la Bastille، parce que غادي نعاود نولي la Bastille، من la Bastille نعطوها. OK on fait comme ça. OK كسموها نسيتها إلوسيا ميليسيا راك فاهم. ميليسيا عندهم ماكله بوخفاف، تضرب المأكولات وتربح فاهم. Demander تقارع ال tour تاعك، تدي ماكلتك، تجمع في الطابله تاكل، بعد تفوت صوالحك وبعد tu dégages. Trottinette هاي دخلت لها خطره ما هي تبان من برا زعما باللي من داخل ما فاهم. اميرال les supérettes. انا نبغي ندير ال marché، نبغي ندير les supérettes، نبغي فاهم. شوف ما شاء الله la voiture شابه، شوف très belle voiture quelle beauté شابه deux places. هيا إليسيا تاكل ترفد صوالحك تربح، service rapide. وعندهم الماكله مليحه بنينه، عندهم des salades شابين، عندهم قارع ال tour تاعك تريحوا ليا ايوا تربح. داري نجي انا وتوفيق. عندهم ثاني une page فيسبوك. Salade de riz au thon. بعطيني fumé. Panini. Panini. À emporter. لا. La salade différente, c'est combien? Ouais, bien sûr. 65. هي ساكودونسي تاع الداخل. salade vraiment يخدموها الشاب. هذا الكاطو راه طالق روحه. هيا تريح هنايا tranquille فاهم. توفيق يبغي هذا الاكل الخفيف. باش نبدو بالساندويتش كذا كذا ولا نبدو بال salade؟ salade عندهم vraiment شابه، تعرف يخدموا salade شابه les DZ، والله العلي العظيم صدقوني يخدموا des salades vraiment شابين. ها هو الساندويتش تاعنا كيسموه بال steakage بال fumé. باش نبدو بال salade نبدو بالساندويتش، نبدو بال sandwich c'est mieux. Ticket 44. غادي نشلو ليدينا، جبت الماء مزيان، toujours عندي الماء، نشلو ليديا قبل. Hop voilà شللنا ليدينا، bien sûr les microbes وكلشي، faire très attention. ونبدو بالساندويتش هو الاول. بسم الله وما شاء الله. بسم الله. Bye bye régime amiral goodbye. Très bon. شوف والله عندهم ماكلة بنينة. كي تكونوا راهم en face Disney. كي تكونوا في مارافال روحوا ضربوا هنا الاكل الخفيف بخفيف، surtout la salade au thon وبصوالحها. Ouais même les pizzas خدمهم شابين. كل ما نجي نلقى عندهم الغاشي tout le temps. نقول لكم شحال ساعة راها الزوج.